هذه الشاشة شاشتكم، شو تريدون تحجون؟ ايش عندكم معاناة؟ تفضل احكي. والله استاذ، يعني انا من خلال قناتكم اريد اناشد، يعني احنا يعني صدق طفح الكيل، ملينا يعني معاناة. الله يساعدكم. معاناة وقهر وضيم، زين، يعني حتى نقصوا عيشتنا علينا. يعني اريد احكي بقلبي من خلال قناتكم، يعني بس ما تقصون الحكي. ما نقص اي شيء واحكي براحتك. يعني انت تروح تتريق من الصبح يا جم قدوري، تسوي لي tag، ليش؟ انت عازمني؟ هاي معاناتك؟ أي يعني انت عازمني؟ لا، يعني ناس لا تستحي لا تخجل، زين؟ يوميا ضايفيني ودازين لي طلبات مال العاب، يا اخي ما العب، ما دعاك مرتضى العراقي الى اللعب، دعاك مصطفى الكتروني، يا اخي ما العب، العب بوحدك، ما العب، لا تدزون طلبات العاب، ما العب بعد. يوميا واحد كاتب انا عراقي وافتخر مسوي tag، ادري انا صيني، صيني، انا صيني استاذ، حرام عليكم والله، يعني ملينا والله، ملينا من هالعيشه. زين، تكتب شعر على عشيرتك وتنزل post تعطيني mention بالتعليقات، ليش؟ انا مو بعشيرتك، مو بعشيرتك، من خرب عشيرتك همينه. كافي، الله اكبر عليكم، الله اكبر عليكم.